عبد الرؤوف، ذلك الفنان القدير الذي عاصرته أجيال متعددة، وكانوا يستمتعون بقفشاته كل يوم على القنوات المغربية، يستحق التقدير ويستحق التكريم ماليا ومعنويا. وفي سياق التكريم، كشف مصدر مطلع لأدنيوز أن عبد الرحيم التونسي توصل بهدية من الملك قبل 2 سنين، وكشف مصدرنا أنها عبارة عن مبلغ مالي وصل إلى 10 ملايين سنتيم، تلقاه من طرف أحد المبعوثين من القصر بأحد فنادق الدار البيضاء. يذكر أن عبد الرؤوف كرم خلال فعاليات المهرجان الدولي للفيلم بمراكش، وهي المرة الأولى التي يكرم فيها التونسي في حدث كبير، هذا الأخير الذي تعرض لانتقادات لاذعة بسبب طريقة تنظيمه وتهميشه للسينما المغربية. إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة.